اوعى تفطر. العلم التغذيه الحديث بيقول لك اوعى تفطر، لان الابحاث بتقول لك ان ربنا ما خلقكش عشان تصحى من النوم تفطر. اي حد يقول لك الكلام ده قول له حبيبي جبت الكلام ده منين؟ البينه على من ادعى. مساء الورد والفل والياسمين. يا جماعه مش اي حد عاوز يعمل ترند يطلع يقول كلمتين غلط واحنا نمشي وراه. في زميل عزيز طلع قال لك ما تشربش لبن، البني ادم هو الحيوان الوحيد او الكائن الوحيد اللي بيشرب لبن بعد الفطام، والغوريلا عظمها كويس من غير ما تشرب لبن. حد تاني طلع قال لك مدرسه التغذيه الحديثه بتقول لك ما تفطرش. مفيش حاجه اسمها مدرسه التغذيه الحديثه. علم التغذيه هو علم متراكم، مفيش حاجه اسمها تغذيه حديثه وتغذيه قديمه. في حاجه اسمها دايت. علم التغذيه علم متراكم على مدار سنين، في حد بيجتهد بيعمل ابحاث بنبدا نخضعها لتجارب سنين عشان نكتشف فائدتها او خطأها. لما حد يقول لك ربنا ما خلقكش عشان تصحى من النوم تفطر، قول له امال ربنا خلقني عشان اصحى من النوم اعمل ايه؟ مش ما تصحاش من النوم اول حاجه تعملها انك تفطر. اول ما تصحى من النوم لازم تشرب ميه، لازم تهدى شويه على الاقل ساعه ساعه ونص وبعدين افطر، ويفضل يكون ساعتين بعد الاستيقاظ افضل ميعاد لوجبه الافطار. طب ما ده اللي احنا كلنا بنقوله. بعد كده يقول لك عشان كده الناس اللي بتعمل صيام متقطع من افضل الناس تجيب نتائج عشان بتغلي وجبه الافطار. مين قال لك؟ الصيام المتقطع مش قايم على الفكره دي. الصيام المتقطع قايم انك بتاكل في وقت وبتبطل اكل في وقت. ما قالكش الغي وجبه الافطار. على كده نظام 1 ميل داي بتاكل وجبه واحده بس في اليوم نظام جيد بناء على المبدا ده؟ نظام سيء جدا، وكل اطباء التغذيه على مستوى العالم بيقولوا لك بلاش منه لانه اثاره الجانبيه مدمره. افطر بس افطر فطار متوازن، خد نشويات معقده، شوف حالتك الصحيه وكل المناسب ليها. يعني ما تبقاش مريض سكر وهتفطر حاجه فيها سكريات وحلويات، ما تبقاش مريض ضغط وهتفطر حاجه فيها جبنه حادقه زي الصبولي او البراميلي او غيره. لا، افطر الفطار المناسب لحالتك الصحيه، فيه نشويات معقده في احتياجاتك بناء على يومك. بمعنى لو انت طالب يبقى في نشويات معقده زي البطاطس المهروسه او البطاطا او عيش الحبوب الكامله او طبعا العيش البلدي. في بروتين حيواني زي البيض، ممكن يبقى معاه بروتين تاني نباتي زي الفول او الجبنه. الملح يكون خفيف. ده بالنسبه لك كطالب. لو انا هشتغل اشغال شاقه يبقى بعد الوجبه دي كويسه، لكن بعدها بساعتين او 3 محتاج اخد وجبه تانية. لو انا بني ادم محتاج تركيز اكتر يبقى شريحه توست واحده او ربع رغيف بس مع بضايه، واركز ان انا اخد كوب لبن او كوب زبادي. الكلام ده معاه 5 لوز و5 زبيب. كل شخص وليه المناسب معاه. حد يقول لك التغذيه الحديثه، حد يقول لك اصل الدكتور كيلو هو السبب، هو اللي اخترع الموضوع ده، حد يقول لك جسمك مش مهيأ ربنا ما خلقوش لكده. البينه على من ادعى. فين الابحاث؟ فين الكلام؟ محدش يستقردك وياخدك في الترند. الدايت مش ترند، علم التغذيه قايم على حقائق. عاوز تسال على اي حاجه متعلقه بالتغذيه اكتبها في الكومنتس وانا هرد عليك.